السلام عليكم. افراح صلاح، فيديو من بازار عرائس سطيف طنجة route سيلاك. طلعوا معنا تشوفوا les modèles top top. طلعوا معنا، طلعوا معنا شي partage. اليوم اللون الدوري راه في واجهات محلاتنا كامل. اطلعوا معانا، اطلعوا. جيتو تطلعوا من الزهر minimum على الأقل 50 باه ندخل لكم المحل. 50 ناسكم الفخامة ثاني موديل. هذا avec train. ربيع هيا ندخلوا معكم. bon محل تاع طنجة في route سيلاك. bon نظرة على المحل، كاين شوي غاشي راح نلقاو شوي صعوبات، mais ان شاء الله نعطيكم بضاعة اللي كاينة. bon هذه في ال blanc مقاس 38 مليون و500، blanc و mauve متوفرة مليون و500. نروح الموديل هذا promotion 1,050,000، 1,050,000. نروحو هادو، donc هادو السعر تاعهم حريم السلطان اللي وصيتوني عليهم ملبوسين مرة مرة، هذا même pas السعر تاعهم مليون. ال vert la taille تاعها نظن 40، صح 40 la taille. حريم السلطان السعر مليون. هادو ملبوسين مرة مرة. bon هذا vaseuse ديكس يدير 1250، 1250 موديل top. غدوة ان شاء الله راح ننزلوا الصور هذا وهذا. 1250 الالوان كاينه. نروحوا لهذا الموديل، هذا les manches تاعو يتنحاو يركبوا. donc هذا السعر تاعهم مليون، ملبوسين مرة مرة، mais الوعد اللي يجيكم من عندي ما تفاقولهمش بلي ملبوسين. les tailles تاعهم ام standard كما تشوفوا بالخيط، الالوان mauve bordeaux وال vert، وال vert فقط. نروحوا لهذا الموديل، هذا نعتناه تابع لهذا. سمح سمح. bon هذا الموديل تعرفوه، سعر مليون، ملبوسة مرة rose saumon doré مليون. نروحوا لهذا الموديل كيف كيف. ال bleu برك دير 1350. هذا جدد تيكي avec لون ال vert. هذا الموديل تعرفوه top ال top، السعر تاعو 1,500,000. نروحو لهذا الموديل. Bon فيه زوج الوان، السعر تاعو 1250. محمد جابك ربي اني تزيدك message في الواتساب، عندك échec في livraison او تليفونك طافي ولا غلطنا درنا رقم خطا، ماذا بيك تروح للبيرو طول تهز ال colis تاعك. كيف كيف هاي 1250 1250 في ال rose 1250. Bon هذه la taille 44 مستعمله، السعر مليون تونسي. سلام شاك لاباس؟ ما لاباس. نروحوا لهذا الموديل، السعر تاعو مليون جدده، مليون مليون مليون. الوان ازرق، bleu vert، mauve، vert، vert pistache، noir. هذا موديل جديد 1,800,000. الالوان blanc، هذا يتلبس sirène، gris، rose، bleu nuit، doré. هذا 1550 في ال rouge، manches واحد، ال vert، ال bordeaux وال mauve. هذا 1,500,000. الألوان الأبيض وال doré. هذا الموديل اللي طلبته من عندي بزاف، متوفر rose، bleu، vert قطعة، وال doré série normalement. موديل poisson جميل هذا top top. الوان تاعو rouge، doré، rose، bleu، noir والابيض. نروحوا لهذا الموديل. Oui اسامه بارطاجينا ال live، بصح ما بارطاجيش في جمعية علماء المسلمين، بارطاجي في groupe تاع عرايس. هذا متوفر bleu و rose. هذا على بالي راهم تبعثونا عليهم ونقول لكم خلاصوا. Donc هما ال magasin هذه ما نبيعوش حتى نديرو live. متوفرة في ال rose taille 48، bleu، bordeaux وال vert. هذا الموديل لا لا هذا مش هذا وحده، ما تخلطوش. هذا هو simple satin simple ما فيه والو. هذا فيديو تشوفوا المحل تاعنا واش فيه بضاعة. Bon الوان بوردو فتناه، vert، mauve، bleu ciel، beige. وهذا الموديل هذا راهو solde 1,200,000، متوفر في ال vert، متوفر bleu nuit وال noir. تحياتنا ليكم كامل العرايس والله الزبائن الجملة أصحاب محلات تاعنا. Bon الموديل هذا متوفر روج 38 avec اللون الأبيض. الأبيض معروف الموديل هذا. D'accord نزيدو في ال midi. هذا الموديل في اللين. décolleté بالقماش جديد هذا، ما شاء الله، في ال medium داير حاله، les couleurs تاعو اكل tendance. هاي bon، هذا الموديل ما حكيناش عليه المرة اللي فاتت، اليوم هاي سمحت الفرصة باه نحكيو عليه. الالوان متوفر في ال rose وال rouge. طيب يا، وكاين هذا موديل معروف ثاني، les tailles 44، 46، 48 فقط. هذا جديد ثاني avec traîne، هذا avec traîne. ها ليكم كيفاه يجي الموديل avec traîne، très bien. الوان، فيه الوان جميلة صيفية اكل، rouge وال bleu وال rose، très bien. هذا تاع الساتا، تاع الساتا. نروح الموديل هذا تاع التيل، prix تاعو 650، اللي يدي فوق ثلاث قطع 600. الالوان، هذا فيه الوان بزاف متوفر في العلمة. هذا خلاص، هذا متوفر في ال bleu، هذا حطينا فيديو تاعو في الصفحة بالالوان. هذا ال prix تاعو 750. نروحو كش ما خيرتو يعني خلاص، قيسو ما بين خلصت ال live. bon، ال modèle هذا طلبتوه ثاني بقوة. واش كاين الوان؟ كاين ال vert، bordeaux، كاين ال rose، كاين ال bleu nuit، bleu nuit، كاين ال gris والاسود الجميل. هادو جوج حبات هبلتوني الاخرين. bon، هذه bleu 38، السعر تاعها مليون، راهي ملبوسه. وهذه 38، 48، l'aubergine، السعر تاعها مليون. هذا اسعار باهيه اختي، باهيه باهيه، désolé برك. وهذه vaseuse 1,300,000. هذو اسعار الجمله، نكونوا واضحين مع الزبائن اللي راكم تتفرجوا معنا، donc اسعار détail مش كاش différence كبيره. هذه درت 1,100,000 فقط، 1,100,000. تمتعوا بال solde. راح موديل هذا، كاين ال bleu، l'aubergine وال noir، مليون ملبوسين. هذا ال rouge وال vert، الوان حطيناها البارح ثاني في فيديو تاع ال vert وال mauve. السعر تاعو 950، promotion، على بالكم به. هذا توفر les couleurs 1350. ما تنساوش تشوفوا الفيديو في قناة شوفي من دارك، وما تنساوش تابونيها وتدعموها وتكومونتيو ولا ديروا لها les j'aime وتبارطاجيو لها وتعاونوها، parce que راهي toujours تلقاو الفيديوهات تاعنا عندها. هذا الموديل تخرج ديال 1350، فيه الالوان اكل. هذا مستعمل في ال rose، bleu nuit، bleu roi، vert d'eau، bordeaux، كامل مليون. هذا موديل 1950، top top. هذا يجي chargé ويجي معاه برنوس، فيه les couleurs rose و beige و doré. هذا كيف كيف السعر، بصح الموديل يختلف. donc هذا يجي ب la traîne poisson، les robes blanches هنا toujours location و même ال vente. جبة هذه سعر الجملة 1950، 1950، 2 ملايين بالشعرة، 2 ملايين. كراكو، أسعار كراكو. bon، هذه la traîne تاع la traîne. الشاوي متوفر بصح شوية غالي. بلوزة كاينة هذه 1800، كاينة هذه 2,950,000، كاين النايلي 1,500,000. الراحة كراكو، أسعار الجملة، به بالسروال. 1,300,000، أسعار الجملة فقط. الوان bon كراكو راهو deux modèles، كاين هذا تاع ال bateau، كاين هذا تاع ال bretelles، كاين هذا تاع ال manche. تاع ال manche زايد عليه ب50,000 parce que très très chargé بالكريستال. سلام ساكن. Bon les caftans، كاين هذا تاع turc، حاجة moderne، سعر الجملة 1350,000. الوان راهو فيه. قفطان بروكار، سعر الجملة 1,650,000 جملة، أسعار البيع 1950 حتى لزوج تاع ال détail. Bon كاين الموسلين شوي أرخص عليها. هذا السعر تاعو 1,600,000 فقط. نروحو لهذا القفطان، سعر الجملة 1450، قطعة واحدة. أنا جاي مدام نورا دوك تجي الطفلة. Les couleurs هايل. Bon les robes caftan عندنا ثاني بالجملة 950. مدام عندك روبة؟ هاي نور أعطيها، زيدي جيبي لها هذه روبتها، روحي أعطي لها باه تجيب لها. Les caftans نعسلك بمليون اش تقدر تشري؟ بمليون اش تقدر تشري من عند افراح صلاح؟ مقاس واللون تفضل كل الوان. Bon النيلي اللي حاب يكري 600، البلوزة 800، هذه 600، والشاوي الشاوي هذا كراتو وحده مازلنا ما عدلتوش. Bon معاه الصخب ومعاه الجبين. شاوي شاوي. Alors فكرة صغيرة، donc ال étage فوقاني فيه بزاف الغاشي وحنا ثاني فيه الغاشي. خليكم المرة الجاية ان شاء الله نزيدوكم live. سلام.